بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جيت وجبت لكم فيديو جديدة بمناسبة شعبان وشهر رمضان، ان شاء الله الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وباش ما تمنينا يا ربي. هذه جليلبه deux pièces، هانتوما اللي جاية غزاله راقية، التويب ديالها الفوقاني في ال noir. هانتوما شوفوا التوب كيفاش داير، la coupe مخزنيه كيف ما كنقول لكم دائما، ودرنا لها واحد القفيطين في الخضيضر اللي الثوب ديالو حتى هو رائع وراقي. واللي زوين في هاد الجليبه البنات اننا نقدروا نلبسوا القفيطين غير بوحديتو في الدار الا عندنا الضياف، ونلبسوه مع جليبه ديالو الا كنا خارجين او لا معروضين. يعني جليبه جاية راقية وغزاله، الخدمة ديالها ما نقولش لكم اكثر من رائعة، la finition متقونه. وكيف ما كنعودكم دائما الجديد والحصري عند قفطان اليسرى. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب. كنديروا livraison داخل وخارج المغرب، كنخلي numéro التليفون يا اما في صندوق الوصف يا اما في اول تعليق. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، واللي ما شرا يتنزه. هانتوما الخدمة ديالها كيفاش دايرة، راه vraiment شي حاجة اللي هي زوينة. واللي زوين فيهم البنات هادو راه بحال الا عندك جوج لباس، حتى داك القفيطين الخضر التحتاني كيف ما نقدروا نلبسوه نستعملوه في الدار الا عندنا الضياف، نقدروا نخرجوا به على انه جليليبه قفطان بلا قب. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه شحال حتى هي جاية رائعة، كتحمق غزاله، جليبه في ال mauve vraiment زوينة. نقرب لها باش تشوفوا la couleur، كتبان شوية بحال فوشيا ولكن هي راه موف فنه. خدمناها بواحد الخديمه هكذا فيها حجيرات بالموف والفوشيا، جاية vraiment راقية ورائعة. جليبه حتى هي همويه اللي نقدروا نلبسوها ونخرجوا بها ونحضروا بها الا عندنا شي événement ولا عندنا الضياف في الدار. جاية كتحمق. هانتوما la coupe راه مخزنيه، كتلبسها السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة. غادي نقرب ليها باش تبان لكم اكثر. هانتوما شوفوا الكميمات ديالها راه جايين عراض، يعني vraiment شي حاجة اللي شيك او à la mode، وشي حاجة اللي اخر ما كاين في la coupe وفي الخدمة وفي الالوان. دائما كنحاول نجيب لكم الجديد والحصري عند قفطان يسرى، شي حاجة اللي تلبسيها وتكوني مميزة بها، ما تعاودها معك حتى شي وحده نهائيا. وجليبات اللي هما في المستوى راقيين، la finition ما نقولش لكم كيفاش دايرة، غير يمكن الضوء انا حيت كتبان ليا في الفيديو بحال هي la rose، mais هي راه واحد الموف فيها، راه vraiment اللون تاعها واعر، la couleur تاعها رائعة. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. والبنات اللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي ليا مع الاهل ومع الاصدقاء الا كانوا عجبوكم les modèles ديالي. المهم كنشوف بزاف ديال الناس كيتفرجوا وما كيديروش البصمة، يمكن كينساوها، يعني ديروا like قبل ما تفرجوا. وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلابه شحال جاية رائعة، كتحمق غزاله، جليبه في البيض. هانتوما كيف كتشوفوا ومطروزه. نعم كريم، ماشي كاع بيض mais crème بحال blanc cassé. درنا ليها طريزه تاع مردوخ وحده في الكميم. هانتوما الطرزه كيفاش دايرة، راه الغرزه حدا اختها، vraiment داكشي متقون باللوينات، وخدمناها بال pistache الكميمات ديالها. هانتوما الفتيحات في الجناب، جاية vraiment راقية ورائعة كتحمق. هانتوما راه ما كتراسي la taille ما والو، جليبه vraiment اللي في المستوى، la coupe ديالها مخزنيه، كتلبسها السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة. هانتوما دابا راك عارفين جاي رمضان، هانتوما جليبات vraiment كيحمقوا في المستوى، جليبات راقيين، الخدمة ما نقولش لكم عليها، la finition اكثر من رائعة، والاثمنه جد مناسبة. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على الواتساب، كنديروا livraison داخل وخارج المغرب. واللي بغات شي حاجة كنخلي ال numéro التليفون يا اما في اول تعليق يا اما في صندوق الوصف. و les pièces البنات راه محدودين، راه ما كنعاودوش الموديل، فيه بزاف ديال البياسات، يعني 3 حتى 4 البياسات، وكل بياسه كتكون مختلفة تماما على اختها باش كتكوني مميزة بالجلبه ديالك وتكوني لابسها بوحديتك، ما لابسها معاك حتى شي واحد اخر. هانتوما تويب ساعة راه منمر، راه vraiment جليبه راقية ورائعة. نتمنى يعجبكم الموديل وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه شحال جاية هي غزاله كتحمق. جليبه هذا التوب ديالها، توب ديال جوهره جلابه، جاية حتى هي غزاله وراقيه. هذه حتى هي راه pièce unique، بياسه وحده اللي فيها ومخدومه بالموف، جات vraiment فنه. درنا ليها الشويشيه ديالها في الموف، جات رائعة. خدمناها بواحد الخدمة نص طوق، هانتوما جاية vraiment زوينة. شوفوا الخدمة اللي فيها في الكتاف شحال راقية ورائعة، يعني جليبه اللي مخدومة. بذوق رفيع، يعني اللي ما تلقاوهاش غير عند قفطان يسرى. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب، كنديرو la livraison داخل وخارج المغرب. وشعارنا دائما الجديد والحصري عند قفطان يسرى، يعني جليبات اللي كتكوني لابساهم بوحديتك ما كتلقايهمش في الاسواق نهائيا. ونتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوز للموديل تبعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه كتحمق حتى هي ديال جوهره، رائعة وراقيه في الموف، وخدمناها بالصفر وواحد الخدمة نص باللوينات، جاية كتحمق ورائعة غزاله. راكم كيف ما كنقول لكم دائما راه مخزنيه، كتلبسها السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة، ما كتراسيش la taille. وهاد الجلبه تاع جوهره اللي كندوز لكم دابا راه des pièces uniques، pièce pièce ما معاودينش نهائيا، وملي غنعاودوهم ان شاء الله غنعاودوهم بطريقة مختلفة تماما. نتوما الثوب ديالها vraiment راه حريري ومطلوق ومبرد غزاله، ودرنا معاها بليغة زوانيه، البليغة حتى هي للبيع، اللي بغاتها مرحبا. كتمشي الجلابه للبيع والبليغه للبيع، اللي بغات جلابه بوحدها مرحبا، واللي بغات البليغة بوحدها مرحبا. المهم هاد البليغات الزوانيين راه حنا الوحيد اللي كنديروهم مع الجلاب، تيجيو راقيين ورائعين، يعني البليغة همويه والجلبه همويه وراقيه. les couleurs تبارك الله ما شاء الله كيحمقوا، la finition يعني على اعلى مستوى، الخدمة راقية ومتقونه. جليبه غادي تلبسيها ان شاء الله بوحديتك وتفرحي بها. واللي زوين في هاد الجليبات البنات انهم روميين، يعني كنحاولوا نديروا جلابه المغربية بلمسه عصرية اللي يقدروا كاع السيدات والبنيات يلبسوهم، يعني جليبات خفاف اللي ما يكونوش متقلين، ساهلين في اللبسه، شي حاجة اللي هي ديال tous les jours كتجي زوينة وكنقدروا نلبسوها حتى في الدار الا عندنا الضياف، يعني ما كتقلش علينا. جليبه خفيفة كتكوني لابساها وانت مرتاحة بحال لابسه une robe. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه شحال جاية حتى رائعة، حتى هي جاية غزاله. هاد الجلابه كما قلت لكم حتى هي جاية رائعة، حتى هي التوب ديالها ديال الجوهرة، توبها ديال الجوهرة، اللوين ديالها قصبي جاية غزاله. كما قلت لكم هاد الجليبه حتى هي جوهره، la couleur ديالها في القصبي جاية غزاله. هانتوما شوفوا غادي اللي درنا لها هاد السوق، ربي يسمحوا لنا كنضحكوا لان ضحكنا غير. المهم هاد الصنداله البنات حتى هي راه للبيع، دوريها باش تشوفوها، راه ما محيديش لها كاع على ال ticket ديالها ديال زاغا. هانتوما الموديل ديالها راقي ورائع، اللي بغاتها هما des mules. هانت دوري باش نشوفوها من لور ال talon ديالها كضحك لان الصنداله كبيرة عليها. المهم حنا درناها مع الجلابه غير باش تشوفوها، راه حتى هي للبيع. هانتوما الجليبه راه غزاله، la coupe مخزنيه. هاد الجليبه راه فيها جوج بياسات ولكن مختلفين، حتى هي جاية راقية la couleur ما نقولش لكم فنه فنه. هانتوما الخدمة اللي درنا ليها ديال الضفيره ونص طوق باللوينات، جاية vraiment راقية ورائعة. اللي بغاتها ندوري نشوفوها، حتى هي la coupe ديالها مخزنيه، كتلبسها السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة ما كتراسيش la taille. وكما قلت لكم اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا بالواتساب، كندير la livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه جد مناسبة. هانتوما les sandales راه جداد، les sandales ديال زاغا، هانتوما اللي بغاتها مرحبا بها. والبنات اللي عجبتها la vidéo ما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل ومع الاصدقاء، واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتخليها تعليق زوين باش كتشجعوني. انا من بعد la vidéo فاش كنحطها كنمشي كنشوف التعاليق اللي كيفرحوني وكيشجعوني باش نحط لكم دائما الجديد والحصري. ندوز للموديل اللي تابعوه. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه قفطان شحال جاية غزاله ورائعة كتحمق. هانتوما راه col officier، جليبه berbère جاية vraiment راقية ورائعة، ودرنا معاها واحد سريويل سندباد اللي هو الثوب ديالو broderie في le jaune، ودرنا فيه les motifs اللي في جليبه جاية كتحمق حتى ديال البنات، نخرجوا بها اولا نسخلوا بها الضياف في الدار، كتجي غزاله راقية. دابا راكم عارفين شعبان كنبغيو شي حاجة خفيفة نلبسوها نخرجوا بها او نستقبلوا بها الضياف، كيجيو كيحمقوا. وال col ديالها جاي رائع، الخدمة فنه باللوينات و la couleur vert royal، التوب ديالها vraiment راقي ورائع وخفيف ومبرد. هانتوما الفصاله كيف ما كنقول لكم دائما مخزاني راه indémodable، تيجي راقي ورائع، وكتلبسوا السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة، ما كيتراسيش la taille، يعني جليبه اللي غزاله متقونه الخدمة ما نقولش لكم كيفاش دايرة، la finition راقية. وهذه فيها pièce وحده حتى هي، واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على الواتساب، كنديروا la livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه جد مناسبة. وكانت هذه اخر جليبه، اخر موديل في هذا la vidéo ديال اليوم. نتمنى يعجبكم، واللي باقي ما دارش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما نساويش من تعليق زوين ديالكم اللي كيشجعوني باش ندير لكم الجديد والحصري عند قفطان يسرى، اللي هو شعارنا دائما الجديد، واللي مشى يتنزل. السلام عليكم. السلام عليكم.